مرحبا بالجميع. النهاردة هنعمل مزهرية برضو زي ما عودناكم ضد المية. شاهدوا معانا الفيديو للآخر عشان تشوفوا التريكات اللي في الفيديو كلها. هنجيب ازازة زي دي كده، اي نوع ازازة، كل واحد فينا بيجيب الامكانيات اللي موجودة عنده، والشريط اللازق اللي احنا بنعمل بيه على طول اللي بنجيبه من عند الموان اسمه شاش لازق. هنلفه على الازازة كده زي ما قلنا قبل كده ان احنا بنعمل كده بالطريقة دي عشان الجبس اللي احنا بنستخدمه او الاسمنت يمسك كويس وما يبقاش فيه اي حاجة فكة منه، ويبقى الفازة جميلة زي ما احنا عايزينها تطلع او تكون. هنكمل لف الازازة للاخر. طبعا بنلفها من فوق ومن تحت زي ما حضراتكم شايفين كده. بنكمل لف الازازة كويس مع بعض. هلفها كلها كده، مش هسيب اي فراغات باينة من الازازة، لازم كل اجزاء الازازة تكون متغطية تمام. وبكده انتهينا زي ما حضراتكم شايفين، وهنكمل شغلنا مع بعض. نتمنى منكم دعم القناة وعمل لايك واشتراك للقناة عشان يوصلكوا كل جديد بنقدمه. هبدأ احط الجزء الاول او الطبقة الاولى من الاسمنت على الشاش زي ما كل مرة بنعمل. هكمل الطبقة لحد الاخر وهسيبها تنشف لمدة يوم او لمدة كام ساعة. هو الجبس مبياخدش وقت في النشفان، بينشف بسرعة كده. انا عملتها كمان طبقة تانية غير الطبقة اللي حضراتكم شفتوها معايا، يعني هي كده معمولة طبقتين وسبتها نشفوا، وهبدأ اسويها عشان اشيل الاجزاء الزايدة زي ما حضراتكم شايفيني كده، عشان اكمل شغل التصميم اللي انا عايزاه. طبعا انا كل مرة باجيلكم بتصميم جديد عشان اوضح لكم الفكرة، وعشان اعمل لكم افكار جديدة. كل واحد عاجبه فكرة ينفذها. انا سويتها اهو زي ما حضراتكم شايفين. هبدأ انفذ التصميم بتاعي بالخلطة بتاعتي المعروفة، ممكن حضراتكم تشوفوها في اي فيديو وتعرفوا تفاصيلها. هخلطها كويس وبعدين ابدأ اعمل التصميم بتاعي. انا بختار اي تصميم عجبني زي ما قلنا قبل كده، او اي تصميم شفته في مكان وعجبني بحاول اعمل زيه، بس من اختراعي انا وباضافات مني انا. بحاول احط اضافات عشان تبقى اللمسة الاخيرة حاجة ملكي، مش ملك اي حد، او الفكرة تكون ملك اي حد تاني. زي ما حضراتكم شايفين كده بكمل التصميم، وهعمل التصميم بتاعي على شكل قلب. وطبعا بطبق التصميم من الناحيتين بتوع المزهرية بتاعتي. انا كده عملت ناحية زي ما حضراتكم شايفين كده، وهعمل الناحية التانية وهثبتها كويس عشان ما تخلعش مني زي ما شفتوها كده. وهرجع تاني معاكم اوريكم الفازة بعد ما عملت الناحيتين بنفس التصميم اللي انا اخترته. اتمنى منكم تدعموا القناة بلايك واشتراك فيها. زي ما حضراتكم شايفين كده انا بساوي التصميم، وببدأ اعمل في الناحية التانية اهو زي ما حضراتكم شايفيني كده، وهكمله بنفس الشكل بس عملته عكس، يعني القلب من تحت لفوق او من فوق لتحت بعكس بعض، مش في نفس الاتجاه. اهو زي ما حضراتكم شايفين كده، زي ما بقول لكم بعكس بعض اهو. انتوا حضراتكم دي عامله ازاي ودي عامله ازاي. بسيبها تنشف وببدأ اداري ثقوب العجينة اللي انا كنت عاملاها بيها القلوب، بعملها وداري الثقوب اللي فيها واعالجها كويس بعجينة الاسمنت الخفيفة، مش عجينة جامدة زي اللي انا عملت بيها في الاول. دي بتكون عجينة خفيفة سايلة زيادة شوية زي ما حضراتكم شايفين كده. بعالج بالفرشة كل الثقوب الموجودة مكان شغلي لحد ما اكملها كلها. بعمل بكل الاماكن، ما بسيبش فراغات خالص نهائي. وزي ما حضراتكم شفتوا كده خلصتها وهسيبها تنشف وارجع لكم. دي الطبقة التانية بحاول اغطي بقية الاجزاء ومن فوق ومن الجناب ومن كله، عشان لما اجي اصنفرها
تبقى سهل معايا في الصنفرة وتطلع لي نتيجة كويسة. دي هتبقى الطبقة التانية اللي انا بعمل بيها بعد ما خلصت التصميم. هخلصها وارجع لحضراتكم. كده الطبقة التالتة اهي، انا بعد ما الطبقة التانية نشفت، دي الطبقة التالتة بديها لها عشان زي ما قلت لحضراتكم ان انا اعرف اصنفرها وتطلع النتيجة حلوة وكويسة معايا. زي ما حضراتكم شايفيني كده الفكرة بتتنفذ بنفس التفاصيل عشان ما يطلعش عندي اي عيوب في التصميم بتاعي وتطلع الفكرة جميلة وشيك. ما بسيبش اي فراغات خالص، باكد على كل الاماكن، حتى لو لقيت الفرشة مستعفاني بعمل بايدي. وكده نشفت اهي، سبتها نشفت زي ما حضراتكم شايفين كده. وهبدأ اعمل تاني ان كان فيها اي اجزاء مش معمولة كويس بطبقة الجبس الاخيرة، بأكد عليها تاني بايدي علشان تكون انعم شوية وتسهل عليا عملية الصنفرة زي ما حضراتكم شايفيني بعمل. ودي تقريبا هتكون الطبقة الاخيرة. مبسيبش اي مكان غير لما اعمله كده بايدي كويس جدا واقفل تقفيل جامد علشان تطلع تصميم كأني تصميم جاهز وشارياه، مش انا اللي عاملاه بايدي. هكمل كله كده. نشفت اهي زي ما حضراتكم شايفين، دي النتيجة النهائية بعد ما خلصت. ابدأ اصنفرها بقى، انعمها طبعا جدا جدا جدا، مسيبش فيها اي خدوش. ممكن تتعبني شوية في الصنفرة ولكن لازم تطلع النتيجة كويسة. زي ما حضراتكم شايفيني كده الجناب وتحت وفوق وكل الاماكن بصنفرها كويس جدا بصنفرة متوسطة مش ناعمة، لان الناعمة مش هتجيب معاها كويس. انا ممكن اعملها بصنفرة متوسطة الاول. دي النتيجة اهي بعد ما صنفرتها وخلاص. وابدأ ادهنها باللون اللي انا عايزاه بقى. كل واحد فينا بيعمل اللون اللي عاجبه او اللي هو نفسه يعمله. زي ما حضراتكم شايفيني كده انا بعملها ادهنها بالاسود، وهدخل فيها لون تاني عشان افتحها شوية. هكمل الالوان بتاعتها وارجع لكم تاني تكون جاهزة. كده نشفت وزي ما قلت لكم انا هدخل لون فاتح، ده لون ابيض عشان افتح اللون شوية ما تبقاش اسود خالص. فانا بعمل ديكور فيها برضو، ده كله تبع التصميم اللي انا اخترته او اللي كان عاجبني. بكمل زخرفتها زي ما حضراتكم شايفيني كده. طبعا الالوان ليك الحرية الشخصية فيها، انا بس بقدم لحضراتكم الفكرة واتمنى تعجبكم. ده النهائي بتاع الفازة بعد ما خلصتها ونشفت تمام. طبعا هيتحط فيها وردة ابيض عشان هي اللون بتاعها اسود، فالابيض اكتر لون بيليق على الاسود زي ما حضراتكم شايفين كده. اتمنى الفكرة تعجبكم، واتمنى تدعمونا بلايك واشتراك للقناة عشان يوصلكم كل جديد من فيديوهاتنا اللي بنقدمها لكم. ويا ريت تكون الفكرة عجباكم. واللي عايز يستفسر مني على اي شيء في الفيديو او في فيديوهات تانية يبعتلي في التعليقات وانا هرد عليكم وهقول لكم كل التريكات بتاعتي اللي انا بقدمها في فيديوهاتي كلها. مش هتأخر عليكم في اي شيء. شكرا.